انا. صباح الخير خويا. صباح الخير، معكم مبروك. حنا société c'est SAR Éducateur، نخدمو enfants de la jeunesse. Enfants de la jeunesse. Enfants de la jeunesse تسمى par rapport كاين بالعربيه، الاخر des trucs تاع العربيه، قصص بالعربيه، كاين des trucs pour enfants، كاين coloriage، كاين plus pour les romans pour les adultes، même كاين des produits واحد اخرين pour les adultes. تسمى حنا ما جبنا، دوكا حنا كي يكون salon d'enfants نجيبو غير les trucs تاع enfants. الاطفال الصغار، واش جبتوا؟ الاطفال الصغار. واش جبتوا؟ ها. واش جبتوا من كتابات يعني؟ جبنا كيما نقولوا جبنا truc musical هذا هما، و même temps فيه الاخر فيه تاع coffret collecteur Pet Shop، هذوك pâtisserie، كاين des trucs الاخر les quiz هذوك تاع questions réponses pour enfants باش يتعلم، تسمى même temps فيه question و derrière la carte فيها réponse، سؤال واجابه. كاين même des dictionnaires pour enfants. كاين كتابات مخصوصين يعني ما نصيبهمش، اللي يحوس عليهم يعني ما يلقاهمش هنايا. ماشي كتابات مخصوصين باك تلقاها عند كيما نقولوا دار النشر وكذايا. دوك حنا كيما نقولوا حنا n'importiw السلعة pour enfants، تسمى واش كاين عندنا coloriage، كاين. تقدر تقول كاين كلش ولا كاين؟ لا، حنا عندنا كلش، تسمى كاين شي صوالح اللي ما جبناهمش. تسمى لا، دوك كيما نقولوا ال fourgon، كيما نقولوا كاين des trucs بزاف ما باش كيف. كاين اقبال، فهمتك، كاين اقبال يعني الاطفال وعند الاولياء طبعا. الاقبال البارح كان اقبال، دوك ال premier jour، deuxième jour، troisième jour، خاطرش ما كانوش على 4 ايام من قبل، تسمى كان اقبال قليل. خاطرش علاه اقبال قليل؟ تسمى كيما نقول كاين la majorité اللي كانوا تسمى لاتين بحوايج واحد اخرين ولا هكذا، فهمتيني مدام؟ يعطيك الصحة. يسلمك. يعطيك الصحة، بسلامة.